السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. ان شاء الله في الفيديو ده هنوضح انواع معاجين العربيات من اول بقى البداية خالص كده. المعاجين اللي هي ما كانش فيه الكلام ده كله اصلا، كانت المعاجين اللي هي سيبيداج وزنج وغيرها تقريبا وزيت وحاجات كده. وكما كانت معجونة بيسموها معجونة بلدي او معجونة حمراء بتطبق على العربيات. ما كانش فيه حاجة اسمها معجون ستوك ولا فايبر ولا معجون ميكس فايبر على ستوك ولا معجون خاص بالصاج المجلفين والالومنيوم ولا معجون اكسدامات اللي هو المعجون اللي عامل زي الجلد، معجون مرن بياخد مصلب، ولا في حاجه اسمها معجون فاين ولا الكلام ده. في الاصل خالص يا رجاله كانت العربيات الحديد بيمعجنوها بحاجه اسمها معجونه بلدي. كانوا بيجيبوا السبيداج على الزنج، سبيداج وزنك، ويخلطوهم على بعض مع غيره تقريبا تركيبه كده كانوا بيعملوها بيمعجنوا بيها. كانت معجونه ما بتاخدش مصلب، يعني ممكن معجون نقول عليها 1K، انما المعاجين دي بتكون 2K. بخلاف ده المعاجين دي كلها بتاخد هاردنر مصلب، بيكون 2 ل 3% مصلب على كميه المعجون اللي انت بتضيفها على الميزان يعني. فكانت المعجونه الاولانيه دي كانوا يمعجنوها على العربيه ويسيبوها على العربيه تقعد بالثلاث اربع ايام او ممكن اسبوع تنشف، وبعد كده يبداوا ان هم يصنفروا المعجونه دي لانها ما كانش بتاخد مصلب، فكان بتاخد وقت عبال ما تنشف. انما المعاجين دي اول ما تحط المصلب 10 دقائق او تلت ساعه المعجونه بتبقى زي الصخر، بتبدا ان انت تصنفر فيها بسهوله جدا عادي يعني. بعد كده عملوا حاجه اسمها معجون ستوك. معجون ستوك ده بيتمعجن على الحديد، وده برضو بيتقال عليه ستوك، واحيانا بيقول على بقيه المعاجين دي ستوك. ولكن المقصود بالمعجون اللي هو العادي ده معجون بياخد مصلب، بياخد من 2 ل 3% مصلب، بيتمعجن على الحديد، العربيات الحديد. تمام كده، ما ينفعش يتمعجن ولا على عربيات الالومنيوم ولا على عربيات الصاج المجلفن. تمام كده، ده خاص بالحديد. مفهومه كده؟ ماشي تمام. طيب بعد كده عملوا حاجه بقى، في بقى خبطات قويه في العربيات، في خبطات قويه، حتت عميقه المعجون ده بيتمعجن عليها بيطق او مش بيملاها. عملوا حاجه اسمها معجون فايبر. معجون الفايبر ده للفايبر جلاس، وبرضه بيشتغل على المكان. المعجون ده عادي لو في مكان واطي ممكن تملاه، ولكن يفضل انك بتضيف كم علبة المعجون دي بتحط ربعها الكمية دي علشان خاطر تحسن لك قوة الصلابة بتاعت المعجونة دي وتخليها تملى معاك. لان المعجون ده حبيباته اللي معانا حبيباته بتكون عاملة بالحجم ده مثلا، بتملى بالحجم ده. انما ده يعني لو جينا بصينا هنا كده في الحبيبات ده تلاقيه ايه؟ ناعم. بص ده خشن، حبيباته خشنه، حبيباته عامله ازاي؟ كبيره، اكبر، فتملى الاماكن العميقه اكتر. فلما انت بتخلط ربع من ده، فيها الناس بتخلط النص كمان، ولكن المشهور بيبقى ربع من ده على على بتاخد ربع الكميه دي بتضيف لها وبتخلطهم تضربهم ببعض، بيخلي لك المعجونه دي ايه يعني مليانه كده، وتيجي تمعجن بيها تلاقي المعجونه بتملى معاك. مش هتضطر انك تدي قشره واثنين وثلاثه واربعه، لا، لما بتخلط دي المعجونه دي قاسيه وجديده وحبيباتها كبيره، فبتعمل ايه؟ عملية ملو. لو المكان عميق او واطي كتير بتملاه، ولكن حبيباته بتكون ايه؟ كبيرة. بعد عملية الصنفرة ممكن تلاقي فيه ايه؟ تنفيس صغير، بيحتاج بعد كده ايه بقى؟ قشرة ناعمة تانية بعديه او حاجة. انما ده هو اصلا حبيباته بتكون صغيرة. بعد الصنفرة بتبدأ اللي انت تطبق الاساس او الفيلر اللي هو بيكون قبل الدهان النهائي، لان الفيلر ده بتكون حاجة سايلة بقى. بعد عملية الصنفرة بترشه بتكون حاجة حبيباتها صغيرة جدا. بعد عمليه الرش بتلاقي حاجه ناعمه، بتعرف اللي انت ترش عليه الدهان النهائي بيكون شكله ناعم. لكن ما ينفعش نرش الدهان النهائي ولا على المعجون ده ولا ده، طبعا ما ينفعش. معجون لازم يكون فيلر اساس يتصنفر يتنعم، وبعد كده تبدا اللي انت تدهن. طيب بعد القصه دي عملوا حاجه اسمها فايبر على ستوك. بدل ما انت تخلط ده على ده، لا، هم عملوا تركيبة هي الاتنين على دول، ولكن بطريقة معينة بتحقق لك النسبة السليمة.
ممكن بقى يكون عليها اضافات تانية تخليها سهلة الصنفرة، الملوي يكون احسن، ما يكونش فيها تنافيس كتيرة، مش عارف ايه، ولكن هم سهلوا لك الموضوع. دي معجونة اسمها ميكس فايبر على ستوك، يعني ده وعلى ده، ولكن هم في المعمل عاملينها بطريقة افضل، يعني حاجة اشيك، سهلوا عليك الموضوع. بدل ما تروح تجيب لك علبة من دي كبيرة على علبة من دي كبيرة، لا هم عملوا لك علبة هي جاهزة تاخدها وتشتغل فايبر على ستوك. لو انت معاك عربيه بايظه او حاجه والمعجون اللي هو العادي ده مش هيملى معاك، تمام كده. طيب في بقى حاجه اسمها معجونه هي دي عادي، الاتنين زي بعض، هي ولا هي فايبر ولا هي معجونه عادي بوليستر، ده اسمه معجون بوليستر، هي معجونه بوليستر زي دي، ولكن مخصصه بقى. نزل بقى حاجه اسمها عربيات الومنيوم وعربيات صاج مجلفن والعربيات الحديثه اللي انتوا عارفينها ديت. العربيات دي المعجون ده ما ينفعش عليها، المعجون البوليستر ده ما ينفعش عليها، ما يتمعجنش. امال عايزه ايه؟ محتاجه معجونه معالجه، معجونه الومنيوم، هي اسمها معجونه الومنيوم. المعجونه دي بقى يعني المعجونه اللي معانا حاليا دي ينفع، هي فيها النشره الفنيه او الداتا شيت بتاعتها مكتوب فيها ان هي ينفع تتمعجن على صاج، يعني تقوم وظيفه ده وتملى بيها، يعني على استعداد اللي انت لو رفعت بيها كمية كبيرة ما تطقش، وينفع تمعجنها على الالومنيوم والحديد العادي والصاج المجلفن، مفيش اي مشاكل. انما لو معجنا معجون زي ده على الصاج الالومنيوم في النشرة الفنية بتاعته هو بيقول لك هو معجون يتمعجن على الحديد بس، ما ينفعش انه يتمعجن على ولا على الالومنيوم ولا صاج مجلفين. امال ايه اللي يتمعجن؟ نفس الشركه عامله لك معجونه للحديد ومعجونه للالومنيوم ومعجونه للصاج المجلفن، وفي معجونه بتنفع على اي حاجه اللي هي دي، يعني الشركه بتكون عامله لك كل انواع المعاجين. مفهومه كده؟ طيب يعني هنخش ان شاء الله نقول دلوقتي طب لو احنا ما معناش المعجونه دي نتصرف ازاي بالمعجونه ديت. نخلص كده بتاعه الاكسرامات. في حاجه بقى اسمها معجونه اكسدامات. معجونه اكسرامات، المعجون بتاع الاكسرامات مش الفايبر، الفايبر ده قلنا خاص بالفايبر جلاس اللي هي الحاجات زي الرفرف الفايبر جلاس وكده. معجونه الاكسرامات دي مع كل ده 1 2 3 4 5 دول بياخدوا مصلب، بياخدوا 2% او 3% مصلب حسب النشره الفنيه للمنتج. المعجونه دي بتاخد انت الكميه اللي انت عايزها وتمعجنها على الاكسدامات البلاستيك، الاجزاء البلاستيكيه اللي في العربيه اللي هي المرنه، بتاخد وبتدي مع الاكسدام حتى لونها اسود زي لون الاكسدام. لا قدر الله في خبطه في الاكسدام وهو متمعجن ما يطقش. ليه؟ لان هي معجونه بعد ما بتنشف بتكون عامله زي الجلد زي الكاوتش، وده كنا عملناه في فيديو لوحده وجبنا لكم حته معجونه منه حطينا لها المصلب وجبناها بعد ما نشفت، عملنا مقارنه بينها وبين المعاجين دي. المعاجين دي مجرد ما تيجي تتنيها تتكسر، انما دي لا، زي الجلد بتمسكها كده بعد ما بتنشف. معجونه بتتمعجن وبتتصنفر على الجاف عادي جدا زيها زي دولا، ولكن ميزتها بعد ما بتنشف بتلاقي عامله زي الجلده، زي الجلده فعلا، بتبقى زي الجلده ما بتنشف، مش بتبقى زي الصخر كده، لا هي معجونه داخلها اضافات تخليها زي ايه يعني مرنه، بتخليها مرنه جدا فعلا. يعني لو ناخد بالنا هنا كده بص دي عامله ازاي، بتخليها اكتر من كده كمان، اكتر من المرونه دي جلده بتبقى. هتلاقوها ان شاء الله في فيديو، فكرنا ان شاء الله نسيبه لكم في التعليق المثبت. طيب احنا بقى معجننا المعجونه دي على العربيه وكلام من ده. خلي ده بتاع الفيلر بعد مرحله الفيلر. طيب دلوقتي جاي العربيه صاج مجلفن او عربيه الومنيوم ومعيش المعجونه اللي هي الخاصه بالالومنيوم او الصاج المجلفن، معيش غير المعجونه العاديه. نعمل ايه؟ في حاجه اسمها ايبوكسي برايمر. ايبوكسي برايمر تصنفر العربيه الالومنيوم، تصنفر او العربيه الصاج المجلفن، اي معدن تصنفره وتدي له ايبوكسي برايمر، وبعد كده تمعجن ايه؟ المعجونه اللي هي العاديه بتاعت الحديد، مفيش اي مشاكل. ليه؟ انت عزلت الايه؟ عزلت المعدن نفسه. انما تمعجنها هي عليها لازم ترجع النشره الفنيه، ولكن في الغالب المعجونه اللي هي القديمه، يعني هي المعجونه دي بدات ان هي ايه؟ يعني الكل دلوقتي بقى في الغالب بيجيب المعجونه اللي هي بتنفع على اي حاجه عشان يريح دماغه، بتكون معويه، ممكن تكون سعرها اعلى شويه ولكن بتكون في الجوده كل شركات دهانات السيارات عامله لك دي ودي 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 ودي، كل اي شركه دهانات سيارات هتلاقي عامله انواع المعاجين كلها.
تمام كده. فانا معيش سيوله اجيب المعجونه اللي بتتمعجن على الالومنيوم، شويه ايبوكسي برايمر تصنفر العربيه الالومنيوم او العربيه الصاج المجلفن وينشف. اهم حاجه الايبوكسي ده تصلب كويس، لان لو ما نشفش كويس ممكن يقشر المعجون بعد كده لا قدر الله او حاجه، ينشف وبقى تاني يوم بقى او حسب النشره الفنيه الايبوكسي. ومهم جدا تديله التنر بتاعه، لان في ناس بتتساهل وما بتديش الايبوكسي برايمر التنر. مهم جدا تديله التنر. يعني ان شاء الله هفكرنا ان شاء الله نسيب لكم فيديو بردك في الوصف، كنا عاملين مقارنه ما بين رش الايبوكسي بالتنر ومن غير تنر، نتيجته بالتنر بتاعه افضل. التنر مذيب وكل حاجه، ولكن بيحسن بردك التماسك على فكره. فانت تبطن المعدن العربيه الالومنيوم او الصاج المجلفن بالايبوكسي برايمر، بعد ما تصنفره تحط الايبوكسي وتصنفر الايبوكسي برايمر، وبعد كده تبدا تمعجن المعجونه العاديه اللي هي بتاخد مصلب، اللي هي المعجونه الستوك بتاعتها حته. خلاص كده انت عزلت كده ايه، ان الايبوكسي ده ماده قويه جدا، ينفع ترشها على الفايبر جلاس لو معاك رفرف فايبر جلاس اللي هو الرفرف الفايبر دي. ينفع ترشها على الستانلس، ينفع ترشها على العربيات الالومنيوم، العربيات الصاج المجلفن. هي الفكره مش ده ما ينفعش يتمعجن على الالومنيوم يعني كصلابه او حاجه هيطق، يعني مش هيبقى لين زيه، لا. هو الفكره ان المعدن الالومنيوم نفسه محتاج المواد اللي تمسك عليه، ده مش مهيئ ان هو يمسك. فانت بتنزل بالايبوكسي بيكلبش فيه، وبعد كده تحط فوق الايبوكسي ايه، المعجونه العاديه، مش لازم المعجونه اللي هي الخاصه بالالومنيوم او الصاج المجلفن. طيب معجننا احنا وصنفرنا وطبقنا الفيلر وكل حاجه وخلاص، وجاهزين بقى على الرش. قابلنا تلقيطه صغيره فوق الفيلر، تنفيسه، حاجه عامله كده، نقره صغيره خالص. طيب النقره دي بقى عايزين نمعجنها بايه؟ في حاجه اسمها معجونه 1K فاين. دي معجونه ناعمه جدا، حتى احنا لو جينا طلعناها من هنا كده اهو هتلاقي معجونه يعني بص هي ناعمه، بص يا رجاله معجونه ناعمه يعني. دي بقى عامله ازاي؟ دي حبيبات صغيره جدا، 1K ما بتاخدش مصلب، دي بتطبق فوق الفيلر. ليه؟ ان الثقب الصغير ده اللي انت لقيته، التلقيطه اللي عايزه تتلقط، لو احنا جبنا المعجونه الفايبر دي ولقطناها، المعجونه دي اصلا حبيباتها كبيره، حتى لو هي قدرت انها تخش جوه الفتحه الصغيره دي، هي نفسها فيها تنافيس صغيره انت مش هتشوفها. ولو ديا برضك نفس الكلام، لو بقى تقيله ومش عارف ايه والقصص دي، ماشي، الامور بالبلدي ممكن تمشي عادي وبتمشي. لكن كسيستم يقول لك لا، كسيستم يقول لك المعجون دي ما بيحصلش فيها تمدد ومش عارف ايه وقصه كده هون. يقول لك المعجونه الهوائيه دي افضل، لان هي هتقدر تخش جوه الخربوش. مش بس كده، السطح بتاع المعجونه الفاين دي ناعم، البويه نفسها مش هتخش فيه تعمل تنافيس. انما لو على ده، البويه لو دخلت هنا هتنفس فيه. اي نعم انت لو اديت بويه تقيله له مره تمشي، ولكن هو نفسه خشن او ده. لكن ده حبيباته عامله كده، بص صغيره، حبيبات صغيره. وفي معجون زي ده فاين وبياخد مصلب، يعني في علبه زي دي كده اهو وفاين، حبيباته بقى صغيره زي ده بالظبط، ولكن بياخد مصلب. ان شاء الله نجيب لكم العلبه بتاعته برضو، مفهومه ديا؟ يعني معجونه بتتلقط فوق الفيلر بردك بنسبه صغيره، بتعمل فيلم او طبقه صغيره، ينفع اللي انت ايه تلقطها فوق الفيلر. ليه؟ حباب بعد عمليه الصنفره السطح بتاعها بيكون عامل ازاي؟ ناعم جدا زي ده، الاتنين ناعمين زي بعض، ولكن التاني بمصلب، وده بيكون افضل للعلم. يعني بيكون افضل ليه؟ لان البيس كوت طبقه اللون اللي هتنزل شديده حاميه. ممكن لو ده ضعيف، هو ده اللي هو المعجون الدوكو يعتبر، ولكن يعني بيكون مخصص، ممكن يكون عليه اضافات او حاجه ما تخلوش يفوش لو البويه الفرن نزلت عليه او كلام من ده. فالمعجونه اللي هي اللي زي دي اللي بتاخد مصلب، اللي في علب كلوازه دي بتكون افضل عشان تستحمل البويه اللي هي الفرن اللي بتنزل. ان البويه الفرن بيكون عليها دوكر، عليها تنر، البويه الفرن عليها تنر، فحاميه على المعجونه الدوكو، لان دي في الاول وفي الاخر معجونه دوكو، نيتروسيلوز يعتبر NC، فمعجونه ضعيفه.
فالتانية اللي هي بتاخد مصلب، اللي زي دي بتاخد مصلب في علبة دي، بتكون اقوى، تستحمل معاك تستحمل معاك البويه يعني، والبويه الفرن وكده ان شاء الله ما تفوتش او اي حاجه، وفي نفس الوقت بتديك سطح ايه ناعم. بفضل الله تم كده الموضوع. يا رب يكون الفيديو سهل ومفيد. وطبعا اللي عنده اي اضافه، انت اشتغلت باي منتج، اي سيستم، اي حاجه، سيب لنا في التعليقات تعليقك، ان شاء الله اخواتك يستفادوا معاك بالمعلومه. تنسوناش في الدعاء يا رجاله، تدعوا لامواتكم وامواتنا وجميع اموات المسلمين. دايما تابعوا التعليق المثبت، لو في اي استفسار او حاجه هنسيب لكم فيديو في التعليق المثبت للرد على الاسئله، لو حد حابب يستفسر عن حاجه. ان شاء الله كده يا رب يكون ربنا قدرنا يعني ولمينا الموضوع. اللي حابب بقى يشوف طريقه المعجون عملي، وازاي بيتمعجن عمل ازاي على الاكسرامات، وازاي ترش الادهيشن بروموتر، وهل ده بيتمعجن على الاكسرامات على طول، مش لازم اي دهانات يعني. ده الاكسرامات البلاستيك عادي تمعجنه بدون اي دهان، ما تديش ادهيشن بروموتر او حاجه او اي بطانه، بيتمعجن على الاكسرامات على طول، الاكسرامات البلاستيك مش لازم يعني عازل او حاجه. وهتلاقوا الفيديو ليه، هتلاقي ان شاء الله فيديوهات عملي ازاي بنمعجنه وبنصنفره. بيتصنفر على الجاف، هو يفضل يعني الصنفره على الجاف. وبنطبق الفيلر ازاي. ده الكلام ده ان شاء الله هتلاقوه عمل يا رجاله، طريقه تطبيق المعجون ده وده والكلام ده كله هتلاقيه عمل ان شاء الله عندكم على القناه في قوائم التشغيل. هتلاقوا قائمه تشغيل خاصه بتطبيق المعجون، الصنفره، الرش، السبويت ريبير، تجهيز البلاستيكات، اللي هي المرمات يعني ازاي نعمل مرمى صغيره وكلام من ده. بس كده. يا رب يكون الفيديو سهل ومفيد يا رجاله. ما تنسوناش في الدعاء، دعوة حلوة كده. الله يبارك لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.